بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. النهاردة حالات إكلينيكية فقط، مش هنشرح ثيوريتيكال خالص، وعلى هامش الحالات الإكلينيكية إن شاء الله نعمل ديسكشن ساينتفك ديسكشن كويس لكل الحالات اللي هنشوفها النهاردة. نقول بسم الله. وأول حالة case number 1. 50-year-old female child has a sudden hair loss for 15 days. الطفلة دي 5 سنوات وجات لي العيادة مع والدتها، وأول كلام يا دكتور الشعر البنت بيقع بشكل واضح، احنا بقالنا أسبوعين في الموضوع ده. on clinical examination اللي انتوا شايفينه ده elliptical shaped patch of hair loss in vertex without obvious scaling or inflammation. لحد المنظر ده وبدون أي وسائل مساعدة، هل نقدر إن احنا نحط على الأقل clinical differential diagnosis؟ دكتورة زهراء بتقول الترايكوتيلومانيا، ماشي. تيني كابيتس وألوبيشيا إرياتا، ترايكوتيلومانيا، ألوبيشيا إرياتا. طيب يبقى مع الباترن هير لوس ده كده باترن، يعني واخد باترن او لوكالايزد هير لوس وصادن، فعلا انا مش هروح بعيد عن الترايكوتيلومانيا او الالوبيشيا ارياتا، وان كان احنا نبعد شويه عن الالوبيشيا ارياتا لان الهير يعني واضح ان فيه هير، بس هو مقصوص متكسر، فالاتجاه الاغلب من بعيد كده ان احنا هنقول دي ترايكوتيلومانيا. طيب النكست ستيب هتبقى عبارة عن ايه؟ اكيد هي الترايكوسكوبي، مظبوط؟ طيب ادي الترايكوسكوبي للحالة. هستعرض معاكم الترايكوسكوبي بيكتشر ونشوف كده مع بعض لحد فين ممكن نوصل بالدايجنوز. حد شايف حاجة هنا؟ ترايكوتيلوماني، ماشي. انت شايفة ايه حضرتك يا دكتورة مروة عشان نقول ترايكوتيلومانيا؟ دكتورة يمنى بتقول هير شافت دايفرستي، صح هو موجود، بس ده هير شافت دايفرستي كاذب نتيجة الهير لوس اللي حصل، فما نقدرش نعتمد عليه. في كاتنج هير. طيب نشوف كده السلايد اللي بعده. حد شايف حاجة؟ لا مفيش يلو دوتنج على فكرة قوي، ده كل دوت عبارة عن سكيلز، وفي شوية يلو دوتس خفيفة، بس مش اليلو دوتنج الاوبفيوس اللي تخليك تقولي مثلا دي الوبيشيا ارياتا او حاجه. في different levels، يس. اول كلام يبقى مظبوط من الدكتوره مريم ان دي في هنا different levels للهير. طب نهايات الهير يا جماعه، انتوا حاسين ان نهايات الهير اللي زي الجزء ده اهو بالسهم ده، الجزء ده طبيعي، الجزء ده طبيعي، الجزء ده وده الاجزاء دي طبيعيه. شكل الالبو هير اللي موجود ده اهو، انتوا شايفين الاسهم. طيب نشوف المنظر الثالث. نهايات الهير هنا ابدا مش طبيعيه، بس كمان مش كراشت ديستال اند، ومش مش اللي هو البراش هير، ومش التيوليب هير، ومش الحاجات بتاعه الشد والنزع. ركزوا، الحاله دي مش ترايكوتيلومانيا، مش دي الاندز بتاعتها. في البو هير وفي different levels of hair ده موجود، كل ده موجود، لكن دي مش ترايكوتيلومانيا. طيب لما انا اشوف لا لايكن بلانو بايلاريز ليه بس؟
لا مفيش ما يدعو لايكن بلر، انا مش شايف لا بيريفوليكولار اريثيما ولا بيريفوليكولار توبولار سكيلز، ولا في حتى نوع من انواع السيكاترايزيشن، يعني مش شايفين وايتش سبوتس او وايتش ارياز او حاجه. بدأنا في ناس بدأت تفكر بتقول طب هل في بون عفوا في هير شافت ابنورماليتي، هل ترايكوريكزز ان فاجينات؟ الناس بدأت تفكر. في حد بدأ يفكر صح قوي، قال لك ده كاتنج باي سيزرز. يعني الدكتورة زهراء ايوه قالت لك ده هنا، ده مش شد، ده مش نزع، فممكن يكون قص بالمقص. ده كلام جميل، بس المقص هيعمل الالبو هير ده؟ لا، الالبو هير ده ساين للدمج حصل على الهير. ف طيب انا مش هعذبكم معايا في التشخيص، لان التشخيص هنا صعب وان كان بديهي. حالة صدن، انت هتفكر يا الوبيشيا ارياتا يا ترايكوتيلومانيا، بتبص بالدرموسكوب او ترايكوسكوب مفيش الساينز دي او دي، هترجع تسأل الام والهيستوري وتقول بالبق المليان ايه اللي حصل للبنت دي. يعني الناس اللي بدأت تقول cutting by scissors عندهم فكر على فكرة. فالحقيقة ان اللي حصل للبنت دي، وده منظر برضو اهو موجود، اللي حصل هنا ان الام استخدمت مادة للفرد. فلو قرينا البيبر دي، ان ده احنا بيتكلم على الكيميكال هير ريلاكسيشنز او ريلاكسرز والادفيرس اوتكم among negroid women in south west Nigeria. الامهات هنا بتستخدم البروتين للاطفال وبتستخدم الفرد للاطفال للاسف الشديد، وده كلينيكال براكتس. تمام. فرجاء يا جماعه نقفل الكاميرات، الناس اللي بتشغل الكاميرات رجاء نقفل الكاميرات، انا مش مركز بسبب اني بقفل الكاميرات وبقفل المايكات. آه الام هنا استخدمت للاسف الشديد بروتين لبنتها او كريمات فرد، وبتتوه الحقيقه دايما مع الامهات. حنة فرد بقى، بروتين فرد، ما تفهمش. فانا حابب الفت انتباهكم للحته دي. لا طبعا دي مش سنترفيوجال الوبيشيا يا دكتوره جهاد خالص، ديت حاله الوبيشيا افتر هير ستريتنر يوز. الجلات، المصيبه السوداء من وجهه نظري. الجلات يا جماعه حاجه منتشره في مجتمعاتنا، المجتمع المصري، اعتقد المجتمع العربي عموما بيستخدموا الجلاد دوت. الناس عايزة شعر غير شعرها، فبيبتدوا يلجأوا للجلاد والبروتين والحاجات اللي عليها فورمالين على أساس إن هم يفردوا الشعر. هنا التيك هوم مسج يا لميا، الست دي ما قالتليش حاجة من البداية خالص. يا دكتور البنت شعرها بيقع مرة واحدة وبيقولوا لي دي ثعلبة. ده الهيستوري بتاع الأم. طب البنت أخدت أدوية؟ لا ما خدتش. طب البنت كانت تعبانة؟ لا ما تعبتش. طيب أي هيستوري في أي حاجة؟ ما فيش. أنا ما قداميش غير الكلينيكال اللي عرضته عليكي ده والدرموسكوبي الترايكوسكوبيك تول بتاعي بقى. فشوفنا، هرجع معاكم كده أهو، وبص في الترايكوسكوبي وبقى وفتح عينيك. تمام. حته ويل سيركمسكرايبد وشايف البوهير، الالبوهير اهو، شعر متني، شعر بايظ، شعر دمجد. الدمج هير ده معناه في حاجه وقعت على الشعر، سواء ثيرمال دامج او ميكانيكال دامج او كيميكال دامج. ده الموضوع بيزك ثينكينج. طيب انا دلوقتي لو هاجي ابص على الميكانيكال ايبايليشن ده او الترايكوتيلومانيا، انا مش شايف ولا مقطع من المقاطع اللي بعرضها عليكم ده ان الهير، الديستال اند بتاع الهير اللي انا بشاور عليها دي متقطعه متشرشره او فيها براش هير او فيها اي ايفيدنس لميكانيكال فورس او فورسنج على الهير شافت. مفيش. فبالتالي شوف كل المناظر دي، مفيش. انت شايف different levels of cut of hair
وشايف elbow hair يعني دامج على الهير. فانا لو هيجي في بالي حاجه، هيجي في بالي زي ما دكتوره زهراء قالت، انه ممكن يبقى سيزرينج، انه في طفل بيلعب معاها فقصلها بشعرها، او هي الطفله نفسها بتقص بالمقص، او ان في كيميكال رياجنت. واللي يشكك كلامي حته السكيلز اللي موجوده، اللي ياكد كلامي عفوا او يشككني في ده، ان في سكيلز. انا شايف تريفيال سكيلز موجوده في السكالب. فيعني ده ممكن يقول لك ان في some sort of inflammation خفيف، فهو بسبب المادة اللي اتحطت واتفردت على شعر البنت، سواء ككريم او البروتين اللي بيعملوه ده. فلما انا تأكدت ان في something like that، قمت واجهت الام: انت حطيتي ايه على راس البنت؟ في اللحظة دي كل دفاعات الانكار هتنهار، لان دي ام تقول لك اه يا دكتور انا حطيت كذا وحطت هذا المصيبة اللي انا عارضها قدام حضراتكم دي. تمام. ف اللي هو الجلاد، فانا حبيت احطه واحط صورته علشان الناس تبقى عارفه انت شغال في المنطقه العربيه، في مصر، في ليبيا، في السودان. الناس بتستخدم الوسائل دي لفرد الشعر بالقوه وبالغصب، اللي هو الكيميكال ستريتنر. في الحقيقه انا حتى عملت سيرش على النت، وكان سيرش جميل قوي، ولقيت الدايفرستي اوف برايسنج ده. في جلات ما شاء الله ما شاء الله ب 3600 ريال سعودي او ما اعرفش ده ايه، ورجلات ب 42 جنيه، واصلي مش اصلي. هل الجلاد ده مضر؟ قطعا مضر. مفيش حاجه اسمها الحاجات دي مش مضره، مفيش حاجه اسمها بروتين طبي. الكلام ده وهم، الكلام ده وهم. رجاء ما تنصحوش بيه مرضاكم حتى مهما كان شعرهم كيرلي. الحاجات دي الاوت كام بتاعها دايما فيري باد على النير تيرم وعلى اللونج تيرم. يمكن المريض بيفرح بشويه الاريحيه اللي حصلت في شعره، لكن بعد كده على اللونج تيرم تبقى مشاكل ملهاش اول من اخر. فرجاء ما نستخدموش. طب ايه البديل؟ حد منكم يقول لي بديل اقوله للمريض؟ المريض اللي شعرها كيرلي ده تقول لك انا عايزه اعمل اي حاجه، انا عايزه اتجوز، اعمل ايه يا دكتور؟ انا في الحقيقه دايما بنصح بالفيزيكال ستريتنينج، لان ضرره اقل. يعني لو عملت سشوار الضرر هيبقى اقل كتير مما تعمل الجلات او البروتين. ولازم تبقى منطقي في طرحك مع المريض، عشان تقول له انا هكتب لك هير ماسك يا دكتوره هبه، او هكتب له اي لوشن للفيزي هير او الكلام ده. هو بيجيب نتائج بس مش النتائج اللي عايزها المريض. المريض عايز نتائج لحظية آنية. أنا عندي مناسبة، ما تقوليش أحط السيرم الفلاني هينعم لي شوية بس هو 10 دقايق وبعدين هتلاقي شعرها نعكش تاني. فتقول لك أنا أعمل إيه؟ فتوجهها للفيزيكال ستريتنينج أفضل. والأفضل هيكون السشوار، ده ضرره نقدر نقول أقل. ثم طبعا اللي هو ما يسمى بالمكوى. المكوى دي برضو ضررها كبير شوية، السشوار ضرره أقل. فلو انت وجهت المريض قلت له انت هتعمل سشوار مرتين في الاسبوع مع الديلي او الروتين الديلي اللي انت هتعمله من سيرم وهير ماسك وحاجات زي كده، اعتقد انت هتبقى كسبت كتير جدا جدا للايه، لل مع مريضك. فده مهم جدا. طيب ندخل على كلمتين كده للليتريتشر. In chemical hair straightening is a process of changing naturally curly or kinky hair to permanent straight hair using chemical agents. طيب ايه هي الكيميكال ايجنتس دي؟ مكتوبة قدام حضراتكم اهي. الكيميكال ريلاكسرز اللي هي usually used في حتى الجماعة اللي عندهم الكيرلي هير هو contain sodium, potassium, guanine, hydroxide, sulfites and thioglycolates. معايا؟ فهي ديت الكيميكال ريلاكسرز الفريكوينتلي
used. تمام. All of these chemicals work to produce a straight appearance by affecting the cysteine disulfide bonds of the hair. الحاجات دي بتكسر الدايسلفايد بوند فبتخلي الشعر يفرد، ولو فرد الشعر التنسايل باور بتاعه هتقع، هتقل، هتنعدم، فهتلاقي الشعر بيحصل له كاتنج من الشافت. فعلشان كده الناس اللي بيعملوا بروتين تيجي تقول لك انا بعد البروتين بايام شعري بيقع، مش بجذوره يا دكتور، ده شعري بيتكسر بالنص، وده لان التنسايل باور بتاع الهير شافت خلاص قل جدا. فمع الكومبينج ومع الشاورنج ومع الحاجات دي كلها بتلاقي الهير بيبدأ يحصل له فولينج. وبكده احنا هنكون خلصنا اول حالة النهاردة. حد عنده سؤال في اول حالة قبل ما ننقل على الحالة التانية؟ تريتمنت الايه للحالة دي؟ ولا حاجة. اول حاجة ري اشورنس، تاني حاجة تقرصي ودان الام من ودانها من اهو. الام دي لازم تتقرص ودانها. حضرتك انت مش هتعملي بروتين تاني للبنت، مش هتكوي شعرها بالمواد الكيميائية تاني. حضرتك انا هديلك البروتوكول للكيرلي هير. بروتوكول الكيرلي هير يا دكتورة اقول ايه، بس نقفل الكاميرات يا جماعة. بروتوكول الكيرلي هير علمه للطفل، عفوا لأم الطفل علشان تستخدمه. احنا اول حاجة هتستخدم الموتشرايزنج هير. خلاص. البنات بيبقى شعرها صعب قوي فبتطلب حتى في يوم الفرح. لا، ما انا قلت لك ادي البديل. حضرتك انت هتأمن البديل للمريض. ايه هو البديل؟ السشوار. مفيش كيرلي هير هيصمد امام السشوار او الماكو. هيبقى كويس جدا وهيبقى جميل، فهيبقى ضرره ارحم كتير من الكيميكال ستريتنرز. في بعض الحاجات انا بس اكمل وبعدين ارد على اسئلتكم. بعض البروتوكولات الموجوده وشركات الادويه، مش الادويه بقى، شركات الكوزموسيتيكالز بتطرحها من شامبو، ان انا لازم استخدم موتشرايزنج شامبو. يعني شامبو ما يكونش انايونيك، ان هو يخلي الشعر انايونيك، ده يعني هيخلي الشعر كده فيزي. فالموتشرايزنج شامبو نستخدمه. تاني حاجه الديلي كومبينج ويز هير سيرم للفيزي هير. نستخدم الهير ماسكس، نستخدم الاويل باثز. كل ده نبدا نستخدمه. انا مش هقدر اقول اسماء تجاريه على الهواء، عذرا، يعني اون برايفت بقى نبقى نتكلم، لكن على الهواء مش هقدر اقول نستخدم ايه، لكن انا بديك الجنرال سكيم لحاجات زي كده. طيب الام عايزه تخلي شعر البنت مفرود شويه، لو هو سو كيرلي عليها تعليقات اجتماعيه في تنمر على الأطفال أو تنمر على الآنسات أو المدامات، يبقى احنا هنستخدم إيه؟ يبقى احنا حضرتك هنستخدم السشوار. خلاص؟ السشوار حل كويس، أو الفيزيكال ستريتنينج حل قليل في الهير دامج إلى حد كبير، خصوصا لو إن المريض مخلي شعره in a healthy way. يعني إن هو لو عنده مشكلة بيعالجها. يعني لو الحالة اندروجينيتك الوبيشيا ماشيه على العلاج، لو الحاله محتاجه هير فيتامينز بتاخد الفيتامينز بتاعتها، لو الحاله محتاجه الديلي كير بتحط الديلي كير. لو جت تعمل السشوار الامور هيبقى ضررها اقل القليل. لكن انه نلجا للكيميكال ستريتنرز مش نصيحه ابدا. حتى اللحظه انا لم ارى اي برودكت حلو ونافع ككيميكال ستريتنر او امن او اتعمل عليه ستادي. يعني هاتولي برودكت ديرماتولوجيكالي تيستد برودكت. الاجابه ما فيش، يبقى ما تنصحش. طب الحل ايه؟ ربنا يخلي لهم السشوار. خلاص. طيب دلوقتي هندخل على very very interesting case number 2.
مش هنقول أسامي تجارية يا دكتورة ريهام رجاءً. الأسماء التجارية مكانها مش هنا، إحنا أطباء، كل طبيب يقدر يقيم المنتجات من خلال الخبرة بتاعته، من خلال خبرة أطباء السينيورز بس، يعني in private ما نقدرش على الهوا نقول أسماء منتجات أدوية. لا أسفك معاكي بس علشان ما نشتتش السادة الزملاء. الحالة التانية دي مدام 30 سنة جات لي بصحبة زوجها الجميل وجاية تقول لي حاجة عجيبة قوي. يا دكتور أنا عندي حاجة بتكبر في مناخيري نصا. أنا مش هقرأ إن إنجلش، الإنجليش قدام حضراتكم، بس أنا هقول لكم الإكسبريشنز إن عربيك لأن أنا فاكر تعبيرات المريضة كانت إزاي. يا دكتور أنا طول عمري عندي حبيتين على مناخيري أو عندي وحمتين على مناخيري وبقالي أسبوعين تقريبا واحدة منهم بتكبر جدا جدا جدا، فيا دكتور رجاء تشوف لي ده إيه. خلاص، فدي الحالة، ده الهيستوري. طيب لما نيجي على الاكزامينيشن أنا ريحتك جدا، جبت لك الحالة أهي والدرموسكوبي أهو. خلاص، في حد بيسألني على البليدنج، لا ما كانتش بتبليد، يعني as a history it does not bleed. تمام يا دكتور أحمد؟ فتبقى إيه بقى؟ firm inconsistency, both lesions firm inconsistency. فإحنا محتاجين محتاجين نشوف الكلينيكال ونشوف الدرموسكوبي ونcorrelate together what we have and put conclusion. Spitz-Nevis in 2 weeks. يا لهوي، ده انت جبارة يا دكتورة دينا. صعبة قوي دي. درماتوفايبروما وفايبروما لا. بي سي سي، دكتورة دينا قالت أول حاجة إحنا نبتدي نفكر فيها بي سي سي. إن أسبوع يعني في خلال أسبوعين ممكن. وورت ماشي. مولاسكم كونتاجيوزم، ها الناس بدأت تفكر. الأنجيو فايبروما 2 ويكس مفيش الكلام ده. كيلويد يا دكتورة هبة في أسبوعين، صعبة دي برضو. يا جماعة بصوا على الدرموسكوب، انتوا بتقولوا من الهوا ليه؟ Don't tell me from the air بليز. الدرموسكوب اهو. مولاسكم، بايوديرما جانجرينوزم، كيراتو اكانثوما. طيب لو احنا عملنا كلوز اب على الدرموسكوبي، this is close up view view of what we have. We have two lesions هنا. lesion on the left ده اللي هو بقاله 2 weeks rapidly in growing، وعندي lesion on the right وده very very old lesion and the patient told us it's so old يعني. ف انتراديرمال نيفس يا دكتورة حنان، لا طبعا مفيش الكلام ده. انا هنا عايز التشخيص بتاع، معلش عذرا، حاجتين. عايز تشخيص the left lesion and the right one. So everyone from you give me two diagnoses. I need 2 diagnoses for each one. آه، تمام. في دكاترة شطار وجابوها. دكتورة مودة، دكتورة ألفت، والدكتور أحمد على ما أذكر. 3 of you هم اللي جابوها وقالوا دي كيراتو أكانثوما دي. طيب اللي شايف إنها كيراتو أكانثوما يقول لي هو كيراتو أكانثوما ليه؟ اللي شايف إن دي كيراتو أكانثوما يقول لي هي كيراتو أكانثوما ليه؟
حد عنده إجابة؟ رابid ديفلوبمنت ماشي، بس أنا عايز ليه بالدرموسكوبي؟ الدكتورة ألفت بتقول الهير بين فيزلز والسنترال كراتين. صح. أنا أقول شابو للي بيقول كيراتو أكانثوما. الحالة دي فعلا كيراتو أكانثوما. الحالة دي أخذت مني أنا جهد في التفكير، تخيلوا. يعني I send this case to my colleague in the clinic, Dr. Marina, and I'm still thinking what is the final diagnosis. تمام. When you are in doubt in diagnosis, take the shot by dermoscopy and see again and again and again and squeeze your brain. ده typical keratoacanthoma, but it is early lesion. I will give you now more clues. You see this case? On the left, it's our case today. On the right, دي our elder case. احنا الحالة دي اللي على الرايت عرضناها اعتقد من اسبوعين او 3، مش متذكر مين من زمايلنا اللي عرضها في الجماعة بتوع الكيس بريزنتيشن. الجماعة بتوع جروب الكيس بريزنتيشن، حد منهم عرض الحالة اللي على اليمين دي، وكانت typical dermoscopic picture of keratoacanthoma. Try to correlate between the right and the left. The right is well established، خلاص الكريتر اتعمل. The crater is well formed. The whitish keratin in the periphery والhairpin blood vessels والserpentine like blood vessels في البريفري واضحة اهو، يعني في السنترال السنترال كريتيفورم كيراتين فيلد سبيس ده، وعندي هنا سيربنتين لايك بلاد فيزلز هنا اهو، وعندي الهيربين بلاد فيزلز حوالين الايه البريفري. فده typical keratoacanthoma. Try to correlate with the lesion on the left. This is the keratin will be brownish and will be crater after few days. يعني لو استنينا على الحالة دي few days البراونش كرياتين ده هيبقى زي ده. الوايتش ماسز في البريفري هتبدأ تبقى في البريفري. الابيديرمال شولدرنج ستارت تو بي اهو، يعني هيبدأ يحصل شولدرنج هنا اهو اهو اهو، مطرح كده هنا كده، وكل ده هيبقى سنترلايزد كيراتين. وادي الهير بين بلاد فيزلز، وادي البلاد فيزلز السيربنتين لايك والاس شيبد لايك بلاد فيزلز اللي في البريفري. مفهومه؟ اللي مش فاهم يقول انا مش فاهم. مفهومه يا جماعه؟ خلوا بينا الشات. فانا بشكر الدكتوره ألفت والدكتوره موده والدكتور احمد، تقريبا الثلاثه جابوها، قالوا دي حالة كيراتو أكانثوما، وفعلا دي كيراتو أكانثوما. الدرموسكوبي هنا نفعك جدا. هل هتحتاج بايوبسي؟ أبدا. من وجهة نظري مش محتاجة، لأن الدرموسكوبي ده تقريبا كونكلوسيف. تمام؟ طيب، واحد بيقول سكويموس سيل كارسينوما. مش عارف هرد عليك اقول ايه. طيب، هو احنا بقالنا اسبوعين لازم تقولي ده. فسكويموس سيل كارسينوما مش بتيفولف بالسرعه دي، اللي بييفولف بالسرعه دي الكيراتو اكانثوما. وعلشان كده الناس بتقول ان الكيراتو اكانثوما هي نوع من انواع السكويموس سيل كارسينوما، ولكن بيحصل لها ريفوليوشن، يعني بتنتكس وبتموت وبتنتهي. وفي بعض الاوثرز على فكره مؤمنين بده. علشان كده ايفن البايوبسي لو ما اتاخدتش صح من هذا الليجن، الدرماتوباثولوجي بيقول ان دوت ممكن يقول لك ده سكويموس سيل كارسينوما، فلازم تتاخد ان اليبس
ولازم تتقطع من النص، ولازم تعمل الكاتنج من النص اللي هو السكشنز، علشان الدرماتوباثولوجيست يقدر يقول ان دي حاله كيراتو اكانثوما. الدايجنوزس اللي على الشمال ده هيبقى ببساطه اللي هو عفوا انا هرجع، اللي هو الليجن اون ذا رايت ده فايبرس بابيول اوف ذا نوز، اللي هي دلوقتي بيسموها الفايبرس بابيول اوف ذا فيس. خلاص، اللي هي دي، اللي هي الليجن دي الفايبرس بابيول اوف ذا نوز او فايبرس بابيول اوف ذا فيس. يعني هي كان زمان الاولد نيم فايبرس بابيول اوف ذا نوز، دلوقتي في النيو ليتريتشر ات از فايبرس بابيول اوف ذا فيس. لكن ده لا، دي كيراتو اكانثوما حضرتك. خلاص، الدرموسكوبي كان ناجح جدا ان هو يفرقك ما بينها وما بين البايوجينيك جرانيولوما اللي ممكن تحتاج 2 ويكس وبتطلع بسرعه وتبليد اون تاتش، او الورت او الجاينت مولاسكم ايفن، كل ده مهم. كمان في حاجه والنبي، ما تبصوش على اي فاسكوليتشر وتقعد تقول دي تيلانجكتيزيا. تيلانجكتيزيا از نوت درموسكوبي ساين قوي. هو التلانجكتيزيا دي نيكد اي ساين او ماجنيفاينج لينس يعني. لا، دي هير بين بلاد فيزلز، او بلاد فيزلز واخده فيجوريت شيبنج. وما تقولش عليها اربرايزنج بلاد فيزلز. اربرايزنج معناها جزء كبير من البلاد فيزل بعدين بيقل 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 وبيحصل منه برانشنج. خلاص. الديفرنشيت نيفس فروم fibrous babule of the nose باي ديرموسكوب صعبه، لكن انت بتشخصها باللوكيشن. يعني صعب قوي يجي انترا ديرمال نيفس هنا، عاده بنشوفها في السكالب اكتر، لكن اللي بيجي هنا هو الفايبرس بابيول اوف ذا فيس. باك تو ليتريتشر، الحاله دي عرضناها زي ما قلنا تقريبا الويبينار قبل اللي فات او قبل اللي قبله، انا والله ما انا فاكر. في حد من زمايلنا اديته الكيس دي وعرضها، ودي حاله تيبيكال كيراتو اكانثوما. ده اللي عايز التيبيكاليتي في يعني ثوبه، لدرجه ان انا عملت الصوره قصتها ما بين الصوره الكرتونايزد illustration وما بين الريل درموسكوبي. بصوا القصه دي انا عاملها على فكره، عاملها على الموبايل يعني عامل الحكايه دي على الموبايل. جبت الصورة بتاعتي وقصيتها، وجبت صورة الالستريشن وحطيتها يركبوا على بعض كده، علشان عمرك ما تنساها ابدا. حد هينسى الدرموسكوبيك بيكتشر اوف كيراتو اكانثوما؟ الناس اللي واخده الجلديه مذاكره يعدوا امتحانات 100 مره. اقول الكتاب هيجي لك لحد باب العياده، انت مش هتروح له، هو هيجي لك. لو انت واعي وصحي له هتلقطه، هتلقط الامراض دي. كنت بتذاكر كده وجيت في شابتر الكيراتو اكانثوما وعديته بسرعه وقلت ايه الوجع الدماغ ده، ويعني ايه وليه بيسالونا في الدرموسكوبيك كرايتيريا بتاعت الكيراتو اكانثوما؟ فالنتيجه الجواب قدام حضرتك. حاله جايه لي العياده اهو، والحاله دي مش من زمان يعني، مش من الاركايف بتاعي. الحاله دي بقى لها اسبوعين 3، مش كتير. فبالتالي دايما كل معلومه ليها اهميتها ورجاء يعني نذاكر بضمير شويه. طيب دي الصوره ايرلي ودي صوره ليت. مش كل الصور هتبقى تيبيكال زي دي يا اخوانا، يعني دي جود فور تيتشنج. لكن انت افتح كده على الجوجل ولا حاجه ودور على الكيراتو اكانثوما بالدرموسكوبي، مش هتلاقي بالحلاوه قوي دي. فانت لازم عينك تتدرب على الاتيبيكال شويه او الايرلي ليجنز اللي زي دي. خلاص. كيس نمبر 3. الطفل ده جالي مع مامته. مامته كانت في حالة ديفورس مع الهازبند، ومش عارفين ناخد هيستوري انا مش عارف اخد هيستوري كويس. الولد كان في حضانة ابوه، وبعدين الام شافت طبعا اما استلمته يعني شافته في الحالة دي فجابته لي. يا مدام الطفل بيشتكي من ايه؟ طفل بيهرش في جسمه يا دكتور، بالذات في وشه وفي اطرافه. طب بقاله قد ايه يا مدام؟ انا ما اعرفش، حاكم كان مع طليقي بالنص.
انا بحكي لحضرتكم لان كل حاله من دي هي جايه كده. طيب يعني حاولي تعرفي من طريقك الموضوع ايه، طب بقاله قد ايه، معرفناش. طيب طب بس الناس اللي عماله تحط تشخيصات برضو مستعجلين. الموضوع مش انك تشخص، مش شطاره انك تشخص بسرعه، مش شطاره انك تقول ده سكيبز. واحده واحده. مش تسأل حتى الاذر بادي سايتس فيها ايه. يعني الفيس بالمنظر اللي قدام حضراتكم ده، واضح ان الفيس كمان ده بابيلو فيزيكولار ايرابشن. يعني الموضوع مش بابيولار بس، وطبعا في ايكرال ديستريبيوشن، وشايفين البنة او الاير لوب، عفوا الاير لوب عامل ازاي. ف يعني الهيليكس والانتي هيليكس وكل الاير لوب ده كمان انفولفد. الناس اللي بتقول سكيبز لسه مصرة على كلامها. الناس اللي قالت سكيبز ورصت لي برر سكيبز كده لسه مصر على هذا الكلام ولا بدأوا يغيروا؟ بصوا، استعجال التشخيصات كارثة في ممارسة الأمراض الجلدية. والحكاية دي لاحقا هتوصلوا لها. يعني مهما كان مستواك انت، لسه جونيور ولا سينيور ولا كل ما تعلى في السينيوريتي، كل ما هتتأنى في التشخيص، كل ما هتفرمل، هيبقى عندك فرامل ومش هتستعجل. ومش شطارة انك تبص وتلدع التشخيص كده. انا بعتبر ده خطأ كبير، لانك بتلغي على دماغك التفكير. انت لازم تسأل زي ما الناس ما عمالة تسألنا اهي. دكتورة حنان بتقولي طب هو في فيفر؟ هنبدأ نسأل اهو. طب هو اخد ادوية في دراجز؟ طب هو في سان اكسبوجر؟ هنبدأ نسأل. طب بلاش نسأل، نبدأ نفكر. الناس بتسأل كمان الميوكس ممبرين، ايوه كده. يبقى احنا بنبدأ نشتغل على الحالة as a whole علشان نوصل للappropriate diagnosis. ما نقدرش نقول الحالة تشخيص على طول. طيب في الحقيقة الولد دوت أنا ما أعرفش بس إيه. دي الصور اللي معايا للطفل ده. خلاص، صور الفيس والاكستريميتيز وطبعا الليجنز كانت بابلو فيزيكولر، مينلي في الفيس وفي الهاند وفي الفيت. لكن انا قلعت الولد خالص وبدات اشوف ليجنز في البينز او في الجينيتاليا عند الولد، وشفت تو ليجنز في الاكزيلا هنا، اكزيما لايك ليجنز في الاكزيلا وفي البينز عند الطفل ده. وطبعا مفيش هيستوري واضح. يعني نحاول ناخد هيستوري من العيان، مفيش. فالحالة دي نشخصها ايه؟ رجع الكلام تاني للسكيبز. طيب حلو، انا موافق. وهل لو جينا قلنا سكيبز هنقول سكيبز كده بس ولا ادري اكشن؟ يعني الدكتور هنا معتز الهدل بدأ اول واحد يقول كلام. قال لك ما هو ادري اكشن، ممكن نفكر في الادري اكشن. معاذ، عفوا يا دكتور معاذ. بس انت مش كاتب معاذ يا دكتور، انت كاتب MUATH، فاعذرني. معاذ. آه، فدلوقتي احنا هنبدأ نفكر في الايد رياكشن. هل سمعتوا عن حاجة اسمها سكابيد؟ سكابيد ده one of aid reactions. طيب ايه اللي بيخلينا نقول ده؟ المونومورفيزم، المونومورفيك ليجنز اللي موجودة في الفيس وموجودة كمان في الاير لوب، تخلينا اقول ان في ايد رياكشن للسكيبز نفسه. ياه، يعني انت عايز يا دكتور تقول دي سكابيد مع السكيبز؟ اه. طيب لو انا عايز احط ديفرنشال دايجنوزس للحاله دي، بص كده، انا مش هطلع بره الاربع حاجات دول.
يا اما دي حاله سكيبز وبريزنتد باي سكابيد از ايد رياكشن تو سكيبز، يا اما دي حاله اكروباستيولوزس اوف انفانسي. وعلى فكره الاكروباستيولوزس اوف انفانسي ده هو انتيتي وترم هايلي لينكد تو سكيبز برضه. خلاص. يا اما دي حاله اتوبي وتعرض لبوليمورفيك لايت رابشن او الاكتينيك برورايجو ممكن، او الجاينوتي كروستي سندروم. علشان كده كان في ناس بتسأل على الفيفر والجاينوتي كروستي سندروم او عفوا الايكرال بابيلو ديرماتايتس. جاينوتي كروستي سندروم اللي هو الايكرال بابيلو ديرماتايتس، وده بيبقى بعد فيرال انفكشن سواء هيباتيتس A ولا يعني عديد من الفيروسات، وبعدين بيبقى فيه فيفر وبعدين يطلع الإرابشن على الولد. فهم دول الديفرنشال diagnosis which I should keep in my mind. الليجنز طالما موجودة في البينز وموجودة في الأكزيلا وبدأت تاخد شكل اللي احنا بنسميه نودولار سكيبس شوية but unfortunately I don't have photo يخليك تقول ده ممكن يبقى سكيبس. طيب how to treat such case؟ هنعالج الحالة دي ازاي؟ حد يقول حالة الاسكابيد دي، يعني الطفل ده ابو 5 سنوات ده، طبعا انا جايب لكم هنا في الليتريتشر كمان اسكابيد وقلنا ده unusual aid reaction to scabies. ويعني خلوا بالكم الترم ده موجود في الليتريتشر. يعني الطفل هنرجع للصور مرة تانية اهو، طفل 5 سنوات ازاي تعالج الحالة دي؟ طبعا انت لازم تدي نوع من انواع الاكاريسايدز، يعني ممكن ندي البيرمثرين 5%. على فكرة ما فيش يا احمد بيرمثرين 2.5 ده في المية، هو 5%. هو ده اختراع كده شركات الادوية اخترعته يعني، لكن هو 5% اللي بنستخدمه. وايه كمان؟ تدي سيستميك ستيرويد ولا ما تديش؟ لازم ندي. الحالة دي لازم ندي فيها سيستميك ستيرويد، لازم تدي. الولد مش هيتحسن من غير سيستميك ستيرويد. كل الالرجيك رياكشنز دي should be controlled by systemic steroid but under umbrella of ectomethrin او عفوا البيرمethrin 5%. طيب السؤال بقى، السؤال المهم جدا، انت تخلي الولد ده يرجع المدرسة امتى؟ وده سؤال احنا ممكن نسأله للناس حتى في الشفوي كده. الولد ده لو هو في سكول يري جوين لسكول امتى؟ بعد اسبوع ولا اسبوعين ولا يوم ولا يومين؟ الدكتورة نهى بتقول على طول. ليه يا دكتورة نهى؟ ده الولد عنده سكيبز، هي دي زمايله. مفيش عدوى؟ ازاي مفيش عدوى؟ ما احنا قلنا لازم ندي امبريلا للانتي سكابيتك. ازاي؟ الدكتورة صفاء ايوه افتر فيرست دوز صح، دي الاجابة النموذجية الايديال انسر. الولد ده هياخد البيرمثرين على جسمه فور 1 دوز، تاني يوم يروح المدرسة عادي جدا، مفيش خطورة ان يعدي زمايله. فبالتالي حتة اللي بيقول 2 ويكس و10 ايام كل ده مفيش راشونال. هو 1 دوز من الاكتوميثرين من عفوا البيرمثرين ويرجع للمدرسة عادي جدا. خلاص ده مهم جدا. الاطفال دايما البرزنتيشن للسكيبس فيهم تشالنجينج، ولازم لازم keep in mind موضوع السكيبس في الاطفال ما فيهوش هزار. ده حتى الاكروباستيولوزيس اوف انفانسي اللي هو يعني موجود وانتيتي وفي الليتريتشر هايلي لينكد تو سكيبس، ما حدش عارف سببها ولا الباثوفيسيولوجي بتاعها قوي، بيقولوا may be linked to scabies. فبالتالي القصه هنا مهم جدا. التريتمنت مش انكلود للهيد خالص، احنا مش هنحط بيرمثرين على الفيس ولا على السكالب
ده هازاردوس في طفل زي ده. كل اللي موجود في الفيس ده allergic reactions للليجن اللي موجوده في البينز عنده او في الالبوس. يعني اماكن الباروز عند الطفل ده غالبا هتبقى موجوده جوه جسمه، فهو يعمل البيرميثرين على كل جسمه عدا وشه وراسه. تمام، ما يدهنش اي مكان، ما يدهنش اي مكان. الايفرزين تابلتس او الايفرمكتين احنا هنديه في حاله يعني من وجهه نظري السكيبز نوت ريسبوندنج للبيرميثرين. البيرميثرين اولى وامن في الاطفال. الايفرمكتين مش الاود في الاطفال تحت 15 كيلو جرام وتحت سن سنتين، كونترا انديكيتد اصلا. فبالتالي احنا لا، انا شايف انه ندي بيرميثرين في الحاله دي افضل. انت تدي الايفرمكتين لو الحاله ريسيستنت تو بيرميثرين وده صعب. الاكتوميثرين او البوتميثرين في الجينيتاليا عادي ومفيش مشكله، وهو اف دي اي كلاس بي، يعني ممكن في البريجننسي كمان كان بي يوزد. ده يعني خلاصة هذه الحالة، وده الديفرنشال دايجنوزس اللي انا بقترحه على حضراتكم، اللي هو should be kept in mind. فالحالات دي لازم تاخد هيستوري كويس، لازم تبص على العيان، تقلق على العيان كويس، وهكذا. السيستميك ستيرويد بنديه for 2 or 3 weeks على حسب، وعادة بيحتاج 3 weeks at least يعني. وما تنساش السكابيد as aid reaction to scabies، ده well known in literature. كيس نمبر 4، دي بنت 20 سنة. البنت دي كانت يا دكتورة سلمى أفهمك موضوع الإيد رياكشن. يعني يا دكتورة سلمى قريه بقى في الليترتشر، ما هو احنا ما بنحطهاش في المايند ليه مش عارف، انت لازم تبقي في المايند. اي مونومورفيك ليجن اوف سادن ايربشن واتشي عادة في الفوتو ديستريبيوتد اريا لازم تفكر في ايد رياكشن. دي خلاصة الكلام يعني. البنت دي 20 سنة وكانت بتتعالج معايا من الأكني فالجارس. كان وشها عندها أكني، وخلصت الكورس بتاع الايزوتريتينوين كاملا، يعني ما يقرب من 5 أو 6 شهور according للبودي ويت. بعدها جت تقول لي يا دكتور أحمد، والبنت دي كان عندها نيفس اوف اوتا كمان، يعني علشان بس ما حدش يركز في الديسكالريشن اللي جنب عينيها. فالبنت جات لي تقول لي نصا كده يا دكتور انا عندي بقعه حمراء بدات تظهر في وشي، بقعه صغيره قوي زي ما حضراتكم شايفين، يعني يا دوبك 2 سم في 2 سم حاجه كده. البنت دي كمان كانت يعني منقبه، ومن الناس اللي هو عشان تشيل النقاب لورا كنت بعاني معاها في الاكزامينيشن في الحقيقه. الطفل يا دكتوره ريهام سكيبز وسكابيد، ادري اكشن للسكيبز. فانا يعني شفت بقى، بدات اشوف وبدا الكلينيكال يبان زي ما حضراتكم كده ايه شايفين. فحد بقى يقول لي احنا ممكن نفكر في ايه على هذا المستوى. خلاص انا اجيب لك صوره واضحه جدا، وهو ليجن كبير هنا وكان ليجن صغير في المنطقه هنا، انا فاكر الحاله دي وبالمنظر ده. فنفكر في ايه؟ البنت كانت مخلصه كورس كامل من الايزوتريتينوين وبدات تديفلوب هذا الليجن. وعلى فكره الليجن ده اسيمتوماتيك، لا اتش ولا حاجه، هي بدات تشوف. دكتوره هبه جمعه بتقول جرانيلوما فاشيال، بس خلي بالك في واحده هنا وفي واحده هنا، يعني احنا بنتكلم عن مالتيبليسيتي. انا بشيل كده الشات، مش عارف الصوره الثانيه باينه ولا مش باينه. اهي الصوره على اقصى اليمين الشاشه هنا كده، يعني الحته دي هنا في ليجن كمان. اكني اكسكوريه دكتوره حنان ديسكويد ال اي، ساركويد. هي it is not blanchable fixed discoloration. تاني فالشاي. طيب ايه النكست ستيب اللي نقدر نعملها؟
يا دكتورة حنان تيومد ال اي بس هو في الكي او اتش. الدكتور احمد بيقول كي او اتش. طيب غير الكي او اتش درموسكوب. اقنعت الاقوال الدرموسكوب. طيب ادي الدرموسكوب مع حضراتكم اهو. وقولوا لي بقى احنا ممكن نشوف ايه بالدرموسكوب ده. هم. اللي شايف حاجة يقول. طب خلينا في الدرموسكوب اللي على الرايت سايد اللي هو ده. يمكن تلقطوا فيه حاجة اريثيما. دكتورة لين يا دكتورة لين، ما هو في اريثيما اكيد، بس احنا عايزين حاجة تانية. في سكيلينج، في اوبننج اوف هير فوليكلز، اورنج كلر. والله اللي بيقول اورنج كلر ده واقعي، لان البنت بيضة قوي فاللون الاريثيما مدي على اورنج كلر فعلا. سيبوريك كيراتوزيس، يلو باك جراوند، بيرمننت فوليكولار اوبننج، هاني كومب. صعبة شوية. طيب نقربها. اديني قربتها لحضراتكم اهو، وعملت زوم على الدرموسكوب بشكل اوضح. يا ترى هل الدرموسكوب هيسعفك هنا ان انت تحلف بالله على حاجة، او تقدر تقول حاجة كده؟ يعني شايفين سكيلينج فعلا. ديمودكس؟ لا مفيش ديمودكس، كل دي سكيلز يا عم. مفيش ديمودكس خالص هنا. أه معرفش اللي بيقول ديسكويد اللي ايه ده، يعني انت طب قولي انت شايفة ايه، ما تشخصيش. احنا قلنا 100 مرة ما تشخص. الناس بتقول لك مش واضحة. دكتورة أميرة قالت لك مش واضحة، هتقعد على جنب وتقول لك خلاص أنا مش لاعبة معاكم. طب شوفي أي حاجة، ما هو لازم نطلع بحاجة من الدرموسكوب، أكيد أنا جايبه في حاجات. يعني أنا هقول لكم في تلانجكتيزيا واضحة أهي، أو بلاش في يعني فيجوريت بلاد فيزلز. بلاش كلمة تلانجكتيزيا عشان اتفقنا إن هي ساين لينس، يعني في بلاد فيزلز على الأقل موجودة. صح. طب بلاش في وايتش ديسكلاريشن بدأ يتواجد هنا اهو، وده ان شفته ده هيقول لك يعني في فايبروتيك إليمنت بدأت تتكون في النسيج. صح. مش هقول لك في فوليكولار كيراتينايزيشن لانه مش واضح، مش هنخدع نفسنا هو مش موجود. وفي اتروفي. الكلام ده تمام واضح. يبقى انت كده بتجمع حاجات. طب يبقى احنا هنا محتاجين ايه، نعمل ايه بقى؟ على فكرة ده شغل عيادة اللي أنا بعرضه على حضراتكم، ده شغل عيادة مش شغل جامعة. شغل الجامعة ما بعرضوش هنا، ده شغل أنا. فأكيد هنحتاج بايوبسي. يعني يا دكتور بالحتة الصغنونة دي هتاخد بايوبسي؟ ده هي البنت عندها إيه ده، بص صغننة قوي وهتاخد بايوبسي. آه وهتقنع المريض إن أنا آخد البايوبسي من الحتة الصغننة دي؟ آه كمان أنا لحد دلوقتي مش عارف أشخص، حاطط احتمالات، لكن مش عارف يعني مش عارف احلف بالله. عارف اللي هو ايه، انت قرارك هينبني عليه حاجات كتير دلوقتي وفي المستقبل مع المريض، فبالتالي لا. فقمت انا واخد بايوبسي. خلاص. فإليك الباثولوجي. ادي الباثولوجي قدام حضرتك. انا كان ممكن اعرض الريبورت على طول، بس لا، انا جبت السلايد وصورتها وحطيتها علشان نبدأ نفكر مع بعض ده ممكن يبقى ايه. الصورة اللي على الشمال دي اللو باور اللي هو 4 اكس، ودي صورة اللي هي العدسة الشيئية اللي هي ال 10 اكس الأكتر شوية. فأنت بقى هنا شايف إيه؟ لا برضو ما حدش برضو. بص كده مش هنتعلم. اللي عمال يدش كابوسي ده، بص عامل زي اللي واقف بيعمل بعيد كده كابوسي ليه؟ هو أنت شايف إيه يقول لك كابوسي هنا؟ يعني قول لي جملة مفيدة. زي الدكتورة حنان كده بتقول لك أنا شايفة ليمفوسيتك انفلتريت. كلام محترم. يبقى هي على الباور دي شايفة ليمفوسيتك انفلتريت، وعلى الباور اللي على اليمين دي
شايفه ليمفوسيتك انفلتريت. طب ايه تاني على الباور دي اقدر اقول عليه؟ اوعى ترمي دبش، اوعى تشخص كده. شوف اللي انت شايفه، قول اللي انت شايفه. ابيديرموتروبيزم، لا، عينيك بتخدعك هنا. لو ركزت شويه يا دكتوره امل، دي مش ابيديرموتروبيزم، في ايبيديرمال اتروفي. صح، الحاله دي فيها ايبيديرمال اتروفي. بيزمنت ممبرين ثيكنينج دي يعني انت بترمي كده صح، لكن انا مش شايف. بس ماشي، كلامك مظبوط. جرينز زون، لا مفيش جرينز زون. فات سيلز، فايبرس تيشو، كلام داخل ميوسين ديبوزيشن، ماشي. طيب اللي انا شايفه من الباور دي واقعيا، انا كاحمد نوح اقول لك عليه، انا شايف سوبرفيشال ليمفوسيتك انفلتريت اهو بالباور دي، وديب ليمفوسيتك انفلتريت هنا. يبقى شايف ليمفوسايت فوق وليمفوسايت تحت. طيب الكلام ده يمشينا مع ايه؟ هقول لك. كمان شايف ان الليمفوسايتس موجوده حوالين الهير فوليكل، دي هير فوليكل اهي، وموجود حوالين الهير فوليكل، وموجود حوالين الادينكسا هنا، وموجود ادي هير فوليكل تانية اهي حواليها خلاص، وحوالين البلاد فيزلز. يبقى في عندي سوبرفيشال ليمفوسيتك انفلتريت، وفي بيري ادينكسال ديستريبيوشن وبيري فاسكولار. طيب في الباور التانية دي انا شايف ايه؟ ادي الهير فوليكل، وادي الليمفوسايتس حواليها، وادي بلاد فيزلز اهو، شايف حوالين البلاد فيزلز ليمفوسايتس. طيب عايزين باور كمان اهو، بدأت اجيب لك على الديرمو ابيديرمال جانكشن، وبدأنا نشوف فاكيولال ارتريشن في البيزل سيل لاير. يعني كل ده فاكيولال ارتريشن، وفي ليمفوسيتك انفلتريشن خفيف، ونقدر نقول في سيفات بودز اللي هي دي، او ديد كيراتينوسايتس. طبعا ده كله in addition to ايه؟ atrophied epidermis. لما تجمع الكلام ده كله مع بعضه تطلع ان دي حاله لوبس اريثيماتوزس. فالتشخيص، وطبعا في هيموسيدرين، اللي قال هيموسيدرين ده برافو عليه، وفي الميلانوفاجس كمان نتيجه الايه؟ اللي هو بيسموها الميلانين انكونتيننس، الميلانين بيقع من فوق ينزل تحت. يبقى احنا قدام حالة لوبس اريثيماتوز. تشخيص الباثولوجي بنقول لوبس، ما بنقولش ديسكويد، ديسكويد ده كلينيكال. يبقى احنا قدام حالة لوبس اريثيماتوزس في الحالة اللي فاتت دي. يبقى الحالة جاية بعد ايزوتريتينوين كورس، ويمكن الايزوتريتينوين هو اللي عامل مافلينج شوية للكلينيكال بيكتشر، لان الايزوتريتينوين هو علاج للديسكويد اللي اصلا. فالبنتك منها كانت واخده ايزوتريتينوين، يعني جايز الكلينيكال مش مساعدنا، الدرموسكوب شككني جدا. انا بتعامل مع ليجن بيعمل اتروفي. عرفت منين ان في اتروفي؟ الوايتش هيو اللي موجوده في السنتر، كمان في بلاد فيزلز واضحه قوي. الصوره الاولانيه دي هنا اللي على الشمال الضعيفه دي، واضح فيها الفوليكولار كيراتينايزيشن، واضح جدا، او الفوليكولار بلاجنج. فالفوليكولار بلاجنج مع تيلانجكتيزيا شويه، مع اتروفي في السنتر حبه، في فيميل جاي في الفيس، يخليني مايندد على طول ان دي لحسن تطلع لوبس. فقمت واخد لها الباثولوجي كي يطمئن قلبي. انت بتتعامل مع بنت 20 سنه واحتماليه لوبس، احتماليه لوبس. اوعى تخلي البنت دي تروح، تابعها وهاتها بالتليفون وتاخد منها الباثولوجي علشان ربنا يكرمك. الباثولوجي طلع ايه هنا؟ زي ما حضرتك شايف، سوبرفيشال وديب ليمفوسيتك انفلتريت موجود. اول ما تشوف المنظر ده انت كده ماشي مع لوبس. وبعدين انت شايف ان الليمفوسايتس موجوده حوالين الادينكسا، سواء اللي هو الهير فوليكلز، السويت داكت، السويت جلاند، البلاد فيزلز، ده يمشي اكتر مع اللوبس. الميوسين ديبوزيشن هنا اقدر اقول ان هنا في ميوسين ديبوزيشن. شايف الفيلد ده، الفيذرنج اللي حصل في الكولاجين ده بسبب الميوسين ديبوزيشن. وده سجستيف فايندنج انا بشوفها بالاتش اند اي، حابب اتاكد يبقى انا لازم اعمل الشان بلو او اعمل سبيشال ستين بالمنظر ده وبالباور ده. عيني انا
كأحمد نوح أقدر أشوف لك ده أقول لك ده هنا في كمان فاكولار ارتريشن في السيجمنت دي. طب أنت مش شايفها حقك، فأديني قربت لك وعملت لك الإكس ال 40 بقى، العدسة ال 40. فأنت شفت هنا فاكولار ارتريشن، وشفت ميلانوفاجس وميلانين انكونتيننس، وفي سبيسز هنا موجودة، وفي اللي هي الايزينوفيليك ستراكشرلس ماسز دي اللي هي بتبقى ديد كيراتينوسايتس ووقعت سقطت، تسميها بقى ديسكراتوتيك سيلز، تسميها ديد كيراتينوسايتس، تسميها سيفات بودز، زي ما تسميها. يبقى احنا هنا كده قدام بقى ايه، خلاص خلصت، واتروفايد ابيديرمس اهو قدام حاله لوبس اريثيماتوزس، وكلينيكالي هنقول عليها ديسكويد اللي اي. وبدانا الانفستيجيشنز مع البنت دي على طول، طلبت لها الاي اس ار والسي بي سي والان اي، وبدات اعمل سكريننج. لقيت ان البنت الحمد لله بفضل الله كانت ديسكويد اللي اي بس. بدات على طول الكالسينورين انهبيتورز معاها، وعلشان المالتيبلستي اللي بدانا بالانتي مالاريالز، والبنت ان شاء الله دوينج جود على العلاج ده، وربنا يكتب لها السلامه والنجاه. وبكده يبقى خلصنا الحاله الرابعه، وخلصت معاهم الاربع حالات بتوع النهارده. نستعرضهم سريعا. احنا عرضنا حاله الطفله ال5 سنوات اللي جايه بصدن هير لوس في الفيرتكس هنا، ولما حطينا الدرموسكوبي شكينا طبعا في ترايكوتيلومانيا وحاجات، لقينا مفيش اي ايفيدنس للميكانيكال اكستراكشن للهير. فقلنا رجعنا للهيستوري، لقينا ان الام حطت جلات على شعر البنت، وده الالوبيشيا افتر كيميكال ستريتنرز. عرضنا الحاله الثانيه اللي هي الفايبرس بابيول اوف ذا نوز، وان البنت بدات تطور ليجن هنا جديد في خلال اسبوعين، وحطينا الدرموسكوبي عليها لقيناها كيراتو اكانثوما، وشخصناها بالكيراتو اكانثوما ومحتاج بالدرموسكوبي عفوا، وما احتاجناش باثولوجي. الحاله الثالثه كانت الطفل ال5 سنوات اللي مامته جابته كان مع طليقها، ويعني او الحكايات دي يمكن تعلق بالاذهان، ومش عارفين ناخد هيستوري. يا بنتي الاصابه في الولد كانت ايه؟ المونومورفيك ليجنز، والاصابه بتاعت الاير والاتشنج الموجود العنيف في الفيس، والايكرال ديستريبيوشن خلانا نفكر في الايد رياكشن او الاسكابيد، واللي خلانا نشك في الاسكابيد بالبريزنس بتاع الجينيتال ليجن والالبو. واخر حاله البنت 20 سنه اللي جايه ب ويل ديفايند erythematous plaque in the face، وكانت واخده كورس من ايزوتريتينون، وشها بقى جميل. وانا في الحقيقه كنت حزين لما اشوف حاله بالشكل ده مع البنت كان عندها اكني فالجارس، وعملنا لها العلاج وبقت جميله جدا. وبعدين للاسف ظهر الحاله دي الديسكويد ال اي، فحطينا الدرموسكوبي مش واضح قوي، ما فيهوش كلوز غير فاسكولار يعني بلاد فيزلز وتيلانجكتيزيا واتروفي في النص، وشويه فوليكولار كريتينايزيشن خفيفه. وبعدين قدرنا ان احنا ناخد الباثولوجي للحاله ديت. لازم نكمل مع الحاله. الناس طالبه صور الباثولوجي تاني اهو. الباثولوجي ده باللو باور، وده نقدر نقول هاي باور شويه. وبعدين الدرموسكوبي. اعذروني صوتي رايح، لان انا في شغل من صباحيه ربنا في الحقيقه، من الصبح وفي اشغال حتى في البيت. يعني انا لسه داخل بيتي على ميعاد الويبينار، عشان كده اتاخرت شويه النهارده. اشكركم شكرا جزيلا. انا ما اعرفش انتوا عايزين صور الحالات تاني؟ طيب انا هعرض في عجاله كده بسرعه. دي اول حاله عرضناها النهارده، اللي هي الطفله اهي اللي جايه بالمنظر ده، وده صوره الدرموسكوبي بتاعها. نعرض بسرعه علشان الناس اللي يمكن اللي حاضره. الله يخليك يا دكتوره شيماء، والله وانا نفسي اجيب حالات اكتر، بس صدقوني لولا الوقت الضيق، واحاول ان الحاله تبقى كامله، وعلشان اطلع الصور من الجاليري عندي واحطها، يعني برضو الموضوع بياخد تايم. فيعني نفسي تكون حالات اكتر ان شاء الله. ديت الحاله الثانيه، وديت صوره الدرموسكوب للحاله الثانيه.
واضحة أوي، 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 حلوة. يعني أنا بعد ما اقتنعت إنها كيراتو أكانثوما عجبتني والله، أحب أتفرّج عليه. وجبت لكم الكيراتو أكانثوما من الليتريتشر، وقارنا الكيراتو أكانثوما القديمة بالكيراتو أكانثوما بتاعة النهارده، بس ديّة well established ودي new شوية، فملّي عينك من الحاجات دي علشان عينك تتعوّد. وده الطفل الجميل، كان اسمه زياد الطفل ده، 5 سنين جاي بالمنظر ده. يمكن حتة كمان إن في troubles بين الfather والmother، وإنه في حالة طلاق، والله أعلم أبوه كان واخد باله منه إزاي، لأنه كان في حضانة أبوه. كل دي clues بقى تقول لك ده scabies وده aid reaction. وطبعا مع التريتمنت وتحسنه خلاص الولد كده. لكن هو في الحقيقة صح إن إحنا كنا نحاول ندور على بارو ونعمل سكرابنج ونبص على الميكروسكوب، لكن حبيت أفكركم بالإسكابيد من الإيد رياكشنز. الحالة الرابعة دهيت البنوتة، يعني ربنا يشفيها ويعافيها، لوبس للأسف الشديد للأسف، لكن ربنا معانا وإحنا معاها. ودي حالة الباثولوجي بتاعتها، واضح قوي الميوسين ديبوزيشن، واضح الليمفوسيتك انفلتريشن سوبرفيشال وديب، وادي الهاي باور. وبكده انا خلصت المحاضره. حابب اقول لكم الميتنج ده المفروض انه انا عامل له ريكورد على الكلاود، لكن انا في الحقيقه مش هرفعه على اليوتيوب دلوقتي. عجبني قوي مقوله الاستاذ الدكتور اشرف حمزه، نزل بوست على الفيسبوك عجبني خالص. قال لك اصلا انا لو سجلت المحاضرات انت مش هتحضر المحاضره اللايف، وحضورك المحاضره اللايف هو اللي بيفيدك. حكيم انت هتشغل دماغك معايا وانا بعرض لاول مره، وهتستفاد اكتر استفاده. وبعدين لو انت عرفت وانت حاضر معايا ان المحاضره متسجله، فممكن تسيبني وتمشي، ممكن تكسل على احتمال انك هتسمع مره تانية. تمام، هو كلام منطقي جدا. هتسمع مرة تانية، والحاجة على اليوتيوب فأنا هرجع لها في أي وقت. ولما بترجع تسمع على اليوتيوب في أي وقت مش بتبقى مركز، لأنك عارف إن الحاجة على اليوتيوب، فممكن تسمع شوية وبكرة شوية، في الآخر الاستفادة مش جيدة. أعتقد اللي حضر معايا من أول المحاضرة دي النهاردة لحد الآخر وما قطعش ولا لحظة، أعتقد إنه استفاد كتير. أنا نفسي وأنا بعرض استفدت، انا نفسي وانا بعرض رغم انه شغلي وحالاتي استفدت من البرين ستورمنج اللي انا بحاول اعمله، وفي الدسكشن مع حضراتكم. يعني انا بستفاد برضو منكم، ومن خلال اسئلتكم ان انا بستفاد، ومن خلال الاجابات اللي البعض بيطرحها، لان كلنا زملاء وكلنا بنتعلم من بعض. فدايما انت حضورك للحالات الاكلينيكيه والتفكير فيها هيضيف لك الكثير، مش في الحالات دي، في طريقة التفكير عموما، وفي البراكتس عموما في عيادتك وفي العمل. ودايما نصيحتي اوعى اوعى تستعجل تشخيص، رجاء رجاء اوعى تستعجل التشخيص وترش دايجنوزس. هتقع في اخطاء لا حصر لها، ولازم تشغل مخك ولازم تفكر علشان تقدر توصل للامراض النادرة. يعني امبارح في حالة كده ديسكشن مع زميلتي العزيزة الدكتورة مارينا، عندنا حالة جت غريبة. ف اتنين توأم، حوالي 30 سنة، وعندهم ريسيستنت ليج ألسر. والليج ألسر جاية في حتة الميديال مالولس اللي هي ماشية تماما مع الفينس ألسر. فكلينيكالي هي فينس ألسر، واتنين اخوات وتوأم وفينس ألسر ماشي. طب عملنا لهم الالترا ساوند فالفينس سيستم كويس. طب ايه؟ فهي سألتني بتقولي طب ايه يعني هي فينس